طبعا اغلب الرسائل اللي وصلتني من الناس اللي متابعتني من الخليج. سفرتكم ما طولت، وهاي الرحلة خارجية لو داخلية؟ لا، الرحلة داخلية من البصرة بعيد يوسف، من البصرة لبغداد طول الرحلة 45 دقيقة، فتعتبر رحله داخلية. نور بغداد عمي. تعبانين، نوم ماكو. والله. هسه ننام بعد، ايش عندنا؟ تعشينا وكملنا جينا. صاحب 2. اي، هسه ننام. يلا. يو حمص، انت شنو عاجبك ببغداد؟ باكر وين نروح؟ باشا. اي، وين تريد اخذك؟ نروح، انتم مرة من جبتوني بعد ما خذتوني. وين؟ انا حبيت البيت هواي. إيه. ما خذتوني المسبح. لا، مسبح بعد الشتاء، هسه ماكو. باكر راح اخذك، تدري وين؟ آه. اونسك احلى ونسه. وين؟ باكر اخذك، اذا صار عندنا وقت اخذك الحمام، هذا مال تدليك وسبح وساونا وبخار وحمام هذا ملح. لا. مو مرة قلت لي وديني وتدليك، انت تموت على التدليك. إيه، مساج. مساج. إيه. يلا. okay. Okay، حنطلع فلوس التعب. فلوس مال القاعة. تعب مال القاعة. كابتن احمد. إيه. تعبني. كابتن مرتضى. ايه، هاي هي مالك شغل. تعبني، تموتني. ايه، شو تريد؟ تريد تطلع السخطة. هسه خداعة امك. ايه. ها، هسه ددتوني حدا مديت ايدي. والله صدمني، عنده إرادة، اللهم صل على محمد وآل محمد. تدرون شنو؟ والله العظيم يطوه بقلاوة ما ياكل، يطوه حلويات ما ياكل، يطوه بيبسي ما ياخذ. والله. انا قلت لك. والله. انا قلت لك بدلوا لي بيبسي، جيبوا لي لبن. طو بيبسي، قال لهم اريد لبن. والله عمي بطل، بالقرآن انت بطل. كيف شي غني او جابوا لي علاوي، وكيف جابوا لي فواكه. هسه فواكه بانواعها يا بعد قلبي. انا اكثر شيء ايه. تعرف يا هو. ها، بالطيارة انطوه وجبة مع الطائرة، ما اكل منها شيء بس وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي. هسه غير واحد نايم ما يخليه. يقعد يلا. دعيت، اقول لك شو، انا ما مقتنع مسوي رجيم انت. ما شاء الله، شو سمنان، شو سمنان.